إن شاء الله تكون أمسية سعيدة عليكم. أنا مبسوطة خالص إن أنا جيت قدامكم وجيت بشعبي متواضع، ويا ريت حفظة يعجبكم. كويس، أنا عندي حصلتين، حلمي بسيط وجنوبية أصلية، معلش كله بأرض تاني بالسودان. كويس، بيقول كده حلمي بسيط. أنا حلمي بسيط يا وطن، ما تبخلي في الناس الغاليين، ما تقصري أسرعي وقرزي في دربهم، ناس زيهم يعني زي نيتهم، بقلوبهم الصافية ومعاملتهم الراقية. ياخ يا وطن ما تبكي كاسر، خلي فيك كاسر شوية حلم بسيط، فبليز كوني لي مهتمة. ده أنا ضغطت ليكي بالإنجليزي عشان أتركاكي للحظة لي تكوني سامعة. شفتي كيف يا وطن اتبهدلنا؟ اتعصرنا بالظروف واتكسر عظامنا، رفعوا فيكي الأسعار ومن حق الترغيب اتحرمنا، حاسين بالغربة واحنا فيكي. عندي ليكي سؤال، يا وطن قصرنا فيكي؟ يا وطن قصرنا فيكي؟ ده احنا بيدنا زيناكي ومن دمنا زيناكي، فوق راسنا رفعناكي من الغربة دي. ومن دمنا سقيناكي، فوق راسنا رفعناكي من الغربة جيناكي. قولي بس كيف جرحناكي في الأفراح، في الأفراح هتفنا ليكي، وفي الشوارع مشينا حتة حتة ولفة لفة، بأصواتنا غنينا ليكي. يا وطن مالك علينا، شتتي أسرنا وأهتمتينا، في الشوارع توحتينا وجدعتينا، زرعتي خوف فينا ومنك جريتينا، بس برغم أوجاعنا وألمنا بنقول جنوب السودان دي وطننا. بإحنا فيكي اتولدنا، فيكي عاشوا أجدادنا، آبانا وأمهاتنا، خيلانا وخالاتنا، عمالنا وعمالنا، ده فيكي كل تراثنا وجواكي تواريخنا. يا وطن حن علينا، يا وطن حن علينا، صح انقاسمنا واتكاتلنا، بس كوني أحسن مننا. ما إنتي أمنا، إنتي مصدر حناننا، انت الحضن اللي بلمنا، انت مرجعنا لما الغربة توجعنا. يا وطن بجد بنحبك، بس خوفتينا وقسيتي علينا. احنا فيكي طالبين حلم بسيط، يعني فرحة زمان لما تأسرى بكباب الشاي، صوت الديك مع الصباح، حكاية حبوبة للعالم. لما تأسرى بكباب الشاي، صوت الديك مع الصباح، حكاية حبوبة للعيال، توفير العيش في البطون، جاي الشفا في الحيشان، ونسة البلد مع الفنجان، قاعدة الشباب في الدكان، رقصة المحلة، ونسة البلد مع الفنجان، قاعدة الشباب في الدكان، رقصة النجارة في المناسبات، موية الزير وظل النيم، ريحة البن وغد المسا، شجرة النيم النجيلة والريحان، يعني باختصار السكون وراحة البال، الفرحة مع الأحباب، الأمان والاستقرار، البهجة والانبساط. أحيي يا وطن، بنعيشك جوانا وبنعشقك بكل حواسنا، وحبنا فيكي ما له نهاية. يا وطن حني علينا وحبينا، لمينا وجواكي أحمينا، وحلمنا البسيط فيكي حقق لينا، وحلمنا البسيط فيكي حقق. بتكلم اصلا في صفات كانت موجوده واختفت، وبنات على الزوجين قالت لي انت حتزعل منا. ماشي بيقول كده، جنوبية أصلية، جنوبية أصلية هي روح موجودة جوا كل بنت جنوبية، ما الأيام اندفنت في باقي البنات منفية. جنوبية أصلية، جنوبية أصلية، سمارة داك منيرة والبراعة في عيونك باينة، سمارة ذات منيرة والبراعة في عيونك باينة. بنت اتولدت مبتسمة وعلموها الاحترام قبل اسمها، بنت بتتقبل الواقع قبل حلمها، جنوبية أصلية قصتها قصة، جنوبية أصلية قصتها قصة، معرفة
الغضوبة بتصحى من الفجر وتولع نار المنقة تجهزها، تسوي الشاي بالنعناع وترص الكبابي وترتبها بالمشاشة بالمشاشة والناس لسه نايمة، الحوش حتة حتة تكنسها. ولو مرة جو الضيوف البيت تقوم بواجب الضيافة بدون كسوف، بتقدم الموية مدنقرة باحترام، ده عادات حبوبتنا ومحلنا فيها بتشوف، في الفضائل واخدة صفات الله يباركها، بتضحك بحدوء وكلامها دايما مرتبة، بتخطي سلوكها على سمعتها، بتعامل كل الناس بأصلها وطيبتها، بتمشي وراسها مرفوع وبين الناس بتميزها، بتساعد المحتاج واحترام الكبير واجب بتعبدها، ملتزمة بتخاف ربها وبتختمه بكل أمنياتها، في الظروف واقفة زي الجبل ما في حاجة بتحدها، متواضعة وحكيمة فاهمة الحياة صح، دي حق قصتها، مع الأسف هي ماكل جنوبية الأصلية هي ماكل. موجودة في قلب كل بيت ما ماتت ولا بقت منفية، جنوبية الأصلية موجودة في قلب كل بيت.